السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. سمحوا لي بزاف على هاد الغيبة طويله، ما بقيتش كنحط الوصفات. راكم عارفين، غير الوقت وصافي، والله ما كيكونش الوقت. المهم، هاد النهار غادي نصايب هاد الكوكيز وقلت علاش لا نشاركو معكم. انا هنا درت 250 غرام ديال الزبدة ديال العبار اللي درت، وهاد الكوكيز هذا راه كيجي زوين بزاف كيجي. انا ما كنكثرش السكر، المهم لي هادو الناس اللي ما كتبغيش السكر بزاف. درت كاس ديال السكر، هذاك راه كيعبر 240 غرام. انا شفتو راني كنخلط غير بالمعلقه، خفان زربن. في الساعة ما كانت جات عندي صاحبتي، ما كانش ما نحط مع ما حطها مع القهوة في الساعة درتو. حنا شيخين انا وياها وجدتو. المهم كتخلط الزبدة تكون بدرجة حرارة الكوزينة. وهنايا ديروا غير جوج بيضات، انا كان عندي البيض صغير بزاف ودرت ثلاثه. المهم ديروا غير جوج راه مقادير الغرض وكافيين. ديروا قبيصه ديال الملحة وخلطوا داك البيض مع السكر مع الزبدة. هنايا غادي ندير شويش ديال ال vanille، اللي ما عندهاش هاد ال vanille دير sachet ولا تستغنى عليه، داكشي المنكهات ديروا اللي بغيتو. هنا غادي نزيد القهوة نسكافيه، انا عزيز عليا كاع حوايج الشكلاط ندير فيهم نسكافيه. غادي ندير واحد المعلقة عامرة ديال هذا الكاكاو، اللي بغيتو تخليوه بيض خليوه بيض. غادي نحط معكم اشكال اخرين، غير سمحوا لي كنقول لكم غادي نحط وما كنحطش، كنقول عاد نصور وعاد يعني surtout الا كانت حاجة تاع الناس كتقول خص كتكون مرتبط معاهم بالهضره وخص في الساعة يجي وتقول عاد نصور وعاد كتقول نسالي في الساعة ونوض. المهم غادي نخلط داك الكاكاو وال vanille القهوة. وهنا غادي نبقى كنزيد في الفرينة حتى نجمع. راكم عارفين الزبدة ديال العبار كتدي شوية ديال الفرينة حيت هي ميدومه. درت هنا معلقه صغيرة مع مراش ديال البيكربونات الصودا، اللي ما عندهاش دير خميره، دير باكية ديال الخميره ديال 8 غرام، ولا تقدر تمشي حتى جوج باكيات ماشي مشكل، اللي كتبغي يجي مفلق مشقق زعما. هنا ما رانيش كنعجن غير كنجمع. شفتوا راه غير بالمعلقه راه دغيا كيوجد. انا هنا غير ما جبتش معلقه تاع العود، وكان جبت معلقه ديال العود غادي نكملوا بها، نخلطو كامل غير بها. هنايا عندي الشكلاط، انا قطعت باليطه ديال الشكلاط 200 غرام قطعتها. تقدروا ديروا الشكلاط ديال الكوكيز، تقدروا ديروا الشكلاط داك الماكاو، ماشي شكلاط عادي وصافي، الشكلاط ديال الفيل ولا اللي عندكم استعملوه. انا هنا هذا اللي استعملته ما فيش السكر، 70% ديال الكاكاو، حيت ما كنبغيوش الحلاوة. هو راه جا هو هذاك في الحلاوة، يعني الناس اللي ما كتاكلش الحلاوة راه يجيها مزيان. صافي دابا راه جمعته. دالي شي 3 الكيسان ونص ديال الفرينة، ديك ديال 240 غرام. والمهم العبار ديال الفرينة نتوما شوفوا، ماشي شي مقادير، كل وحده والفرينه اللي كتستعملها. هنايا راني مشيت نجيب غير الصينية فاش غادي الصينية ديال الفران باش غادي نحط. نمسحو فين غادي نخدمو، راكم عارفين الفرينة نقيو. هنا الصينية من الاحسن تفرشوا له الكاغط باش ما يلصق لكمش، من الاحسن. هنايا غادي نبدي نكورو. هنايا انايا راني مشيت ريت la vidéo تا مشيت صليت المغرب، عاد جيت نكملها نركب لها الصوت. الله يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال يا ربي. غادي نديرو لنا شوية كبير، المهم القياس ديروا نتوما اللي بغيتو. هنايا درت كوكيزات كبار اللي كلا وحده يجمع ويطوي. هو الكوكيز راه معروف عليه انه كيكون كبير. هنا في الاول غادي ندير 4 في الجهة وغادي نولي ندير غير 3 حيت خفتو لا يفيض وداكشي اللي كان، يعني جاو 3 هما هادوك جاو 90. دابا غادي نحيد، غادي نرد غير 3 في الجهة باش يلقاو فين ينتفخوا. وهذا راه كوكيز غير ديال خفان زربان. بصح المذاق والله الا جا زوين بزاف، مع فيه مذاق القهوة كيجي زوين بزاف بزاف. ولا استعملتوا الشكلاط تكون زوينة راه كتجيكم مزيانه، وخا تستعملوا الشكلاط العادية راه كل واحد الله يحسن العوان كيدير داكشي اللي على حسابه اللي موجود عنده. وغادي نبقى هكا تنعمر الصني كامل ان شاء الله. مادامنا وصلنا حتى لهنايا نتمنى ان شاء الله انكم ديروا لي واحد ال like فضلا وليس امرا، واحد commentaire زوين، تبارطاجيو la vidéo مع احبابكم ومع اصحابكم، وما فيها باس نتعاونوا مع بعضياتنا. وراه حتى حاجة ما دايمه، راه كلشي فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام. المهم غادي نبقى هكا حتى نسالي كامل هذا الصني ديال الفران نعمرو. هو الا درتوه صغير راه يعطيكم جوج صينيات كبار، انا درتو كبير يعني عطاني صينية كبيرة هذا الصني هذا وحده صغيرة، يعني انا كندير كوكيز كبير. اللي كديرو صغير انا مع توالفت كنبيعو، يعني كنبيع الكبير صافي يدي دات على الكبير، واخا كنصايبو للدار كنديرو كبير. ونتمنى من الله ان شاء الله انه يعجبكم وتجربوه لوليداتكم على شله وتا لضيافكم. وراه غير جربوا على ضمانتي راه كيجي زوين، غير الزبدة والسكر والسنيده، يعني الزيت ما كايناش، بيكربونات اللي ما عندهاش بيكربونات دير خميره الكاطو، سهلوها على لسانكم تسهلوا. ال vanille راه كلشي باين، والفرينه والشكلاط خلاص. الشكلاط شريو الشكلاط ديروا على حسابكم، الشكلاط ديروا كتبغيو فيه الشكلاط بزاف ديروا الشكلاط بزاف، كتبغيو شوية شوية ديروا شوية، داكشي كيبقى اختيار ديالكم. انا كثرت الشكلاط حيت كنبغيو فيه الشكلاط. واصلا الشكلاط اللي درتها فيه يعني 70% راه ماشي حلوة. هنا راني هذا عمر لي، وراه كندير في واحد الصينية حدايا كنعمرها حتى هي. ها هو الكوكيز ديالي هنايا، غادي نبلاطيه غير واحد الشويش باش ما يبقاش هكاك طالع. الفران راه شعلتو راه كيسخن، وغادي نديرو راه ما ديريش حتى 20 دقيقة في الفران ما كاملاش، ونقصوا عليه الفران باش ما يلهبولكمش. وهو الكوكيز ديالي من بعد ما وجد، نتمنى انه يعجبكم ان شاء الله، والسلام عليكم.